السلام عليكم الزول في اللون، مرحبا بكم في مطبخ نسيم. اليوم ان شاء الله راح نوجد لكم المطلوع بالفرينه. بالنسبه للمقادير نستحقوا انا ناخذ 1 كيلو دو فارين، هاوليك تيب 45 لا فارين، وهنا نسحق الملح، نسحق 1 كوب تاع لا لوفر فريش، وانتم تقدروا تستعملوا ديزيدراتي يا با دو بروبليم. هاوليك عندي 41 غرام 42 غرام بلوتو، ونسحق الماء سخون. وهنا لداخل المطلوع تاعي نحب ندير له الساندويتش كيما راكم تشوفوا. نبداو على بركه الله. دونك ناخذ لا فارين تاعي، جو فيرس داخل الريسيبيون تاعي كيما هكايا. هكذا انا نخرج حوالي 5 ولا 6 حبيبات تاع الخبز. بون هكذايا كيما راكم تشوفوا. ندير ان بتي بوي هكايا او ميليو، نحط لا لوفر فريش تاعي، هاوليك نفتتها كيما قلت لكم. سي لا لوفر فريش هايليك كتتباع لي سوبر مارشي، هاوليك. وندير الملح في الجانب، ما لازمش نديرها اون كونتاكت مع هاوليك. والملح نتوما ديروا على حسب المقدار تاع لا فارين اللي ديروها، وعينكم هي ميزانكم كما يقولوا. اي بوي هنا نزيد ندير ساندويتش، هاوليك. صدقوني يعطي له واحد المذاق بزاف شاهي، وجينا بنين هاوليك، ومليح للصحه، عنده فوائد، عنده لي فيتامين يعني. دونك هنا ندير كيما هكايا ونفتت هكا، ندوب لا لوفر تاعي كيما هكا كيما راكم تشوفوا هايليك. ودوك نبدا نجمع لاباط تاعي. هاوليك الملح تاعي انا خليته في الطرف هنا، ابخي نخلطو باش ما نحيلهاش لي في تاع لا لوفر تاعي. عبالكم لا لوفر كي كونط سرا اون كونتاكت مع الملح ما تطلعلناش بالخف، لي في تاعها تنقص. نبدا بالماء سخون، ماشي سخون بزاف، سي لو تياد. هكذا وفيغ يا ميزور، باسكو لا فارين شاك فارين كاينه اللي تشرب بزاف، كاين اللي ما تشربش. دونك الماء ما نقدرش نعطي لكم اكزاكتومون شحال. هاوليك كيما راكم تشوفوا. تما لاباط تاعكم ما تخلوهاش بزاف قاصحه، خلوها شويه جاريه. دونك نجوز لهنا بلاصه وين كاين الملح تاعي. دونك نقدر نخلطو مع لاباط واحده اخرى كيما هك، خلوه اون ديرنيي سور لو كوتي، ونبدا نخلط بهذه الطريقه. نخبط كيما هك. هاوليك ونجمع باش نلصق لي كامل سور لي كوتي.
هايليك كيما هك. ونخبط كيما هكا لاباط تاعي باش نخدمها شويه. صدقوني يجيكم مطلوع تاعكم بزاف بنين، ويجي خفيف من الداخل، ما عندوش بزاف القلب كيما هكا كيما راكم تشوفوا. دونك نستمر بهذه الطريقه حوالي 5 دقائق ونعاود نولي لكم ان شاء الله. هاوليك سيداتي بعد ما لميت لاباط تاعي كيما راكم تشوفوا. دونك ما تديش بزاف الوقت، قلت لكم حوالي 5 دقائق ولا ميم با، باسكو ما تسحقش تدلكوها ولا. دونك هايليك دوك نغطيها نخليها تطلع دوبلي الفوليوم تاعها، ومن بعد نعاود نولي لكم. وانا ابي بخي تدي لي انفيرون 15 مينوت ولا 20 مينوت على حسب لا تمبيراتور تاع لا كويزين تاعكم ولا سخونه الدار تمتم تطلع. اي بوي نعاود نولي لعندكم ان شاء الله تشوفوا لي طريقه التحضير المطلوع تاعنا. هاوليك حباباتي بعد ما قلت لكم هاي طلعت لي المطلوع تاعي. هاوليك كيفاش راكم تشوفوه طلع. دوك نجوز باش نقرصو نديرو هنا. انا جو بريفير ندي ان بابي كويسون اللي عنده ان بابي كويسون، ولا كل واحد واش عنده في دارو واش يقدر يدير. مي بصح انا نستعمل لو بابي كويسون سي بلو براتيك. كي نجي نرفدها نحطها في الطاجين ما تلصق لي ما تتعوج ما تهبط لها الطليعه تاعها اللي طلعت. دونك هنا نشد شويه تاع الماء. هاوليك كما قلت لكم نقرصوها هكذا كما انايا قلت لكم. نخرج حوالي 3 ولا حوالي 4 ولا 5 كما هيك. هكذا نديرها هنا بعد ما نسمحوا لي ما قلت لكمش هنا سميد رقيق ليكسترا فين نجوزها فيه هكايا. نديرو شويه ماشي بزاف ونحط هكذا فوق لو بابي كويسون. نزيد لكم وحده باش تشوفوا. هاوليك نزيد لكم وحده كما راكم تشوفوا. هايليك نزيد لها شويه ونجوز كما قلت لكم في لا سمول اكسترا فين الاخر سميد رقيق خلاص، ونحط فوق لو بابي كويسون. دونك نستمر بهذه العمليه حتى نكمل لاباط تاعي ونعاود نوليك لكم ان شاء الله. هاوليك حباباتي بعد ما قلت لكم راني قرصت العجين تاعي تاع المطلوع. هاوليك خرجوا لي 4 الله يبارك كبار. دوك نوريكم الطريقه كيفاش تضربوا لهم هكايا ونزيدوا نخلوهم يرتاحوا شويه. هاوليك بهذه الطريقه هكذا كما راكم تشوفوا. ما تخافوش ضربوا لهم شويه يعاودوا تاني يطلعوا شويه ما تخافوهمش هكذا. هاوليك ولا حسيتوها تلصق في يدكم تقدروا ديروا لها شويه تاع سميد هكذا كما راكم تشوفوا. نخلو لها حوالي 1 سنتيمتر هكذا. نزيد نوري لكم واحده اخرى هكذا. كما راكم تشوفوا يعني ما يديش الوقت وتاكلوا تسمى المطلوع تاع الدار. سا غيان تروحوا تشرو برا هكا وما راكم على بالكم واش راكم تاكلوا. هاوليك كيما هكذايا. ودوك نواصل
العمليه مع لا تروازيام مع لا كاتريام، ونغطيهم نخليهم يزيدوا يرتاحوا شويه، يعاودوا يطلعوا شويه، ومن بعد نعاود نولي لكم نشوفوا كي نطيبوهم فوق الطاجين ان شاء الله. هاوليك حباباتي، بلا بعد ما زاد طلعت لي المطلوع تاعي كما قلت لكم نخليه يرتاح شويه. دونك هنا كما راكم تشوفوا طلع ما شاء الله. دونك نجوزو باش نطيبوه. هاوليك كما راكم تشوفوا طلع ما شاء الله. دونك هنا حطيت الطاجين تاعي يسخن، ودوك نجوز نوري لكم كيفاش نطيبوه وكيفاش يخرج لنا. هاوليك حباباتي كما قلت لكم انا نقصت لها لو بابي كويسون باش ما تحرقليش سوغ لي كوتي. دوك نحطها طيب هكايا داخل الطاجين حتى نشد شويه روحها باش نجليسي نحي لو بابي كويسون تاعي. هاوليك كيما وريت لكم رفدتها بالطبسي تاعي باش ما تخربليش الطاسه تاعي. هاوليك نحطو هكايا ونخليه، سمحوا لي انا نحب ندير لها هكايا. دوك الفرنو تاعي كما راكم تشوفوا هاوليك ما طلقتلوش بزاف، راح نقص له شويه هكا والكسره تاعي تطلع. ودوك غير الكسره تاعي غير تشد برك شويه روحها رايحه نجليسي نحي لو بابي كويسون. دوك نوري لكم كيفاه. شوفوا المطلوع تاعي كيفاش هو يطلع لداخل الطاجين ما شاء الله. شوفوا هاوليك راني نوري لكم، راني نطيب ونوري لكم اون ديريكت باش تشوفوا باللي المطلوع هايل. هاوليك كيما هك. فوالا هاوليك كيما قلت لكم غير تشد شويه روحها نحي لها لو بابيي. هاوليك هكذايا كيما راكم تشوفوا. شوفي المطلوع تاعي ما شاء الله. انا نحيت لو بابيي كيما قلت لكم تشد غير شويه روحها ونحطوه. اللي يحب يخليه يخليه، مي انا جو بريفير نحيه خير. هاوليك راني قلبت المطلوع تاعي. هاوليك كيما راكم تشوفوا جاني ما شاء الله. هاوليك شوفوه جربوه ورجعولي بالاخبار. دوك نكمل الطبلي هذه نحيها ونوري لكم بوغ لا دوزيام فوا الطريقه كيفاش حطيت المطلوع تاعي في الطاجين، ونعاود نولي لكم ان شاء الله. هاوليك حباباتي راح نزيد لكم لا دوزيام. هاوليك نحطها في الطاجين كما قلت لكم بالبابي كويسون، ما تنحوش باسكو ولا نحيتوه ساسبو تكون لصقت من التحت، دونك راح تخربوا المطلوع تاعكم. هاوليك دونك هكا نخليها طيب شويه كما قلت لكم، كما فهمت لكم في الطريقه الاولى. نخليها حتى تشد شويه روحها، المطلوع طابت شويه من التحت، غير نجليسي برك لو بابي تاعي نحيه ونخليها تزيد طيب. هاوليك راني درت لكم الاخر شتو يعني بعينيكم مطلوع ما شاء الله كما قلت لكم. هاوليك دونك بهذه الطريقه نكمل المطلوع تاعي نطيبه، وكي نكمل نعاود نولي لكم نوري لكم المطلوع تاع كيفاش خرج لي كيفاش طاب، ونزيد نقسم لكم باش تشوفوا لداخل كيفاش خرج لي، ومن بعد ان شاء الله نعاود نولي لكم. هاوليك حباباتي بعد ما كملت المطلوع تاعي هاوليك كيفاش خرج لي. هاوليك كيما راكم تشوفوا. هاوليك لا كاتريام ولادي كلاوها ما شاء الله. انا كنت نطيب هو سخون كانوا ياكلوا يغمسوا في زيت الزيتون. هاوليك دوك نقسم لكم تشوفوا. هاوليك نقسم لكم قدامكم وتشوفوا. هاوليك كيفاش خرج. شوفوا هاوليك بزاف خفيف. نزيد نقسم باش تشوفوا. هاوليك خرج ما شاء الله.
جربوها بهذه الطريقه اللي درتها انا خطوه بخطوه وتنجحوا ان شاء الله. ولا عندكم كاش تعليقات خلوا لي التعليقات تاعكم وشجعوني بلا ما تنساو. واللي سي بور لا بروميير فوا يزور القناه تاعي ما تنساوش ابوني ولايكيفو. واش نقول لكم، نخليكم على بركه الله الى وصفه واحده اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.